حنا الجزائريين فنيانين فنيانين، ماشي فنيانين على خاطر جزائريين، ماشي فنيانين على خاطر نحبوا الراحة، ماشي فنيانين على خاطر جدودنا فنيانين، ماشي فنيانين على خاطر الأمير عبد القادر فنيان. فنيانين على خاطر فنيانين على خاطر عام كامل نهار كامل في البلدان نتاعنا نتاع le sud il fait trop chaud، سخون الحال بزاف ما نقدرو نديرو والو، والو. ولا ما امنتونيش روحوا كاش نهار un 7 اوت على 21 روحوا وقفوا في وسط الطريق في برج بوعراريج. برج بوعراريج. D'ailleurs je me demande كيفاش فنيانين كيما هذوك وعطاو لها اسم طويل كيما هكذا. برج بوعراريج. لو كان واحد يقول لك، تقول له منينك انت، يقول لك انا من برج بوعراريج، قبل ما يكمل انت راك راقد. Mais هذا ماشي اسم، هذا برنامج هذا. Tellement سخون الحال ثما في برج بوعراريج، tellement il fait chaud. تعرفوا كيفاش يطيبوا هذوك les poulets ثما السرادك هذوك الزواوش tout ça؟ النساء d'abord بلا ما يريشوهم يتريشوا وحده بالسخانه هذيك، يتريش il s'auto-ريش. ومن بعد النساء يخرجوا يدهم من الطاقة، يغلقوا الطاقة وغير بالسخانه تاع برا ال poulet هذاك يطيب. D'ailleurs c'est à برج بوعراريج qu'ils ont inventé le four à micro محمد. Et en plus il est automatique. الدجاجة هذيك ديرها برا 10 دقائق من بعد حتى تسمع خلاص راني طايبة. Alors ولا dans les villes هذوك تاعنا تاع le sud، هذوك المدن نتاع le sud لتحت كيما ورقلة، بسكرة، الغواط الغواط الغواط. Déjà كي تقولها تتغوط، ça te fait un nœud هنا. تامنراست، partout dans toutes les villes du sud. Alors نهار كامل سخانه، وكي يكون 20 سنتيمتر هكذا تاع الظل d'ombre، تلقى toute la population راكده في les 20 سنتيمتر هذوك. Et en plus de ça، عندهم un thermostat intérieur، plus l'ombre هذيك تنقص وما ينقصوا معاها. مهبول انت، لو كنت تخرج un doigt هكذا يتحرق. 320 فولت اللي كاين هنا. Alors قاعدين هكذايا ويتبعوا l'ombre هذيك، l'ombre هذيك كي تنقص هما ينقصوا معاها، وكي تجي طالعه مع الحيط l'ombre هذيك هما ثاني يطلعوا. C'est de la lévitation transcendantale. يطلعوا هكذايا à l'horizontale، غير يوصلوا لفوق تحت القرمود هذاك وين كاين l'ombre وين كاين الظل، تلقاهم كاع راكدين ثما هكذا. Et dès que سميشة le soleil apparaît، l'ombre هذيك تروح وهما كاع يطيحوا. Ça les fait réveiller ويروحوا للدار يرقدوا. Il fait trop chaud. Ce qui fait les muscles نتاعنا الكل يذوبوا، العظم تاعنا يذوب، les ligaments تاعنا يذوبوا. واحد يقعد هكذا حتى النيف تاعو في ال caniveau. Alors كاع les muscles يروحوا، لا كلشي. انا شفت هذوك صحاب ال nord، هذوك صحاب les Allemands، هذوك يخدموا في صحاب البرد الفوق. يا صاحبي شفتهم en vacances، عندهم واحد les mollets تقول عنده un jambon هنايا، عنده حلوف لاصقه هنايا هكذا، ماشي كيما حنايا. حنايا شوف شوف déjà preuve à l'appui، ها شوف عندنا حبه مرقازه محروقه. Mais نتوما اللي راكم هنا في فرنسا، attention بالك و les mariages mixtes، on sait jamais واحد فيكم يتزوج مع une Allemande ولا مع un Allemand، après نهار يجيو لهم الدراري يخرج له واحد عنده حلوف هنا، الاخر مركزه هنايا. يا خويا il vaut mieux واحد يكون عنده زوج مركزات هكذاك شوية il est équilibré. Alors les muscles تاعنا قلت لكم يذوبوا، et surtout المخ نتاعنا، المخ نتاعنا يغلي الفوق مع السميشه، ديما قابل السميشه. صح تسمع المخ يدير هذا يبقبق، المخ يبقبقو du verbe بقبقي، ويبدا يخرج لنا المخ نتاعنا، يخرج لنا من الوذن هذا كي الزيت هذاك يكون. ما تحب ترفدو هكذا باش تردو لداخل، يزلق لك بين صباعتك هذا. Ce qui fait واحد عربي كي يحب يخمم، يحب يرفد شوية تاع المخ هكذا، بعد يقول لك خلينا. Ce qui fait comme المخ تاعنا، ce qui fait كي تكون عندنا une idée، كي تجينا فكرة، ce qui est très rare، l'idée هذيك، الفكرة هذيك déjà تجي مديكوتيا، تجي à quatre pattes، elle n'y croit pas du tout. بعثوا لها une convocation ما تعرفش l'adresse وين جاية. هاي تتمشى تما في les couloirs هذوك تاع ال cerveau، تنبحر كاع وين تلقى شوية تاع الظل تروح تستعفى، تروح تريح، وراهي رايحة غير الطريق، طاكسي ما كاش، البيس معبي، هاي تتمشى تمشى. Et si par hasard. تتلاقى مع فكرة واحدة اخرى، ce qui est un miracle. غير يتلاقاو الفكرات هذوك في زوج، السلام عليكم، والاخرى تقولها وعليكم السلام ورحمة الله و. Et pendant ce temps-là, les idées تاع les Japonais. سيو. زيو. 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 وتاعنا لتحت وبركاته. تشربي تاي؟ 17 مرة هذه. البراد يطلع ويهبط، البرد هذاك يطلع une fois قبل ما يحبط. Les Japonais déjà خرجوا trois satellites، هم قاعدين ثما ويشربوا بلاصة ويبداو يحكي. Bon, ومن بعد allez allez c'est pas tout, allez au boulot, allez بقى على خير. Elle reprend son chemin. الفكرة هذه زاد التاي هذاك زاد اهردها، دوخ لها ال moral كاع، هاك تمشى داير الفكرة جاية ما فكرون. ومن بعد تمشي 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 هكذاك، et tout d'un coup سخانة ونايا انا أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dans tous les pays تاع الناس اللي يخدموا صحاب النور هذوك يقولوا time is money. Le temps c'est de l'argent. وحنا واش نقولوا؟ كل عطلة فيها خير. داير الامثال نتاوعنا les proverbes tout ça كاع يشجعوا الراحة. يقول لك يا خويا البركة في القليل. De toute façon ما يبقى في الواد غير حجارو. قهوة وقرو خير من سلطان في دارو. اللي قرا قرا بكري. حييني اليوم وقتلني غدوة. اللي موالف يرقد في الارض ما يخافش يطيح من الفراش. حشيشة طالبة معيشة. راقدة وتمونجي. الله غالب. كاين زوج في حومتنا، c'est les deux plus grands fainéants que le soleil a offert à l'humanité. هذا واحد واسمه عبد القادر والاخر عبد النور. عبد النور. عبد النور هذا كل صباح tellement فنيان، كل صباح كي ينوض من الفراش لازم tout de suite يرتاح على كرسي، tout de suite باش ي récupérer شوية هذيك l'énergie اللي راح منا لهنا. ما لازمش يسميوه عبد النور، لازم يسميوه عبد النوم. Mais enfin, les prénoms, الاسماوات هكذا on peut rien faire. هذا عبد النور هذا كي كان صغير بكري كان جات له une idée. En 1958, le 13 juin, عبد النور il a eu une idée. جات له فكرة، enfin الفكرة هذيك elle a poussé en 54، بصح قعدت 4 سنين باش وصلاتو. Alors l'idée تاع عبد النور حب يولي مجاهد. نا نا نا، il y en a qui ont du culot. حب يولي مجاهد. Alors en 1958 il a décidé، واحد نهار برك راح رفد المكحله نتاع بابا وجا طالع للجبل باش يروح يدير ثورة، أو يتمشى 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 باش يروح يدير ثورة، يتمشى يتمشى يتمشى، وصل في الثورة الزراعية. كي خلص الثورة الزراعية ولا يشوف الطوماطيش عم بالوش ديكولا ولا يدير، لا من هذاك النهار ما بقاش طوماطيش في البلاد. وعبد القادر هو ثاني ما قادر لوالو، mais enfin كيما قلت لكم les prénoms c'est comme ça، الاسماوات هكذا. Normalement انا نقترح عليكم si vous voulez bien، à partir de maintenant من الفوق كي يزيد واحد نعطيو له un numéro. ايه هكذا كي يوصل 40 سنة نشوفوا à peu près ال caractère تاعو وثم تعطي له اسم. C'est vrai، des fois تلقى واحد واسمه عنتر ولا اسمه الهاشمي. الهاشمي هاي ما الهاشمي اتكزم دارهم يسمى الهاشمي. هذا هو اسمه الهاشمي ولا اسمه عنتر، وهو داير كي هكذا داير كي للاخر ويخاف، il a peur de son ombre يخاف. والاخر un autre تلقاه عنده 2 مترات في الطول، 120 كيلو، 5 كيلو تاع الشعر خرجوا من تيشيرت هكذا، هو اسمه منير. Je m'appelle Munir. Et mon copain il s'appelle Bachir. Et il aime le cachir. Mais il faut pas le dire, hein. هذا عبد القادر هذا هكذا ما قادر والو، mais c'est pas sa faute. عبد القادر نهار كان صغير quand il était jeune كان maçon. إلا لا maçon. Oui قبل كي تشفاكي. مراكين يا maçon maçon. يفنو. والعار يفنو. Oui يفنو. مراكين يفنو يفنو. Alors إلا لا maçon كي يكون يخدم هكذا، alors il travaille، كان الحيط هذا هو ديما في la position هذه، داير يخدم الحيط حتى لهنا، واحد اخر اللي يكمل له. Alors هنا كاين الحيط، عبد القادر هذاك البيدون هذاك تاع ال ciment، هذيك la truelle اللي يرفدوا بها ال ciment، عبد القادر يفيزي مليح وين يرمي ال ciment ويدير la croix ثما باش ما تروح له. ويحط هذه العين هذه في la croix وهذه راهي داخل ال ciment، ويبدا يخلط في ال ciment، يخلط في ال ciment، يخلط في ال ciment، يرفد ال ciment هذاك، يرمي ال ciment للحيط، ال ciment هذاك يروح بشوية برهيدها، كي يوصل للحيط هذاك ال ciment هذاك يوصل يابس. أريكا وغادي على القاعة. ولا ال ciment يوقف فيه. dégoûté. Et des fois راه يخلط في ال ciment، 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 ويجيو يديوها للدار هكذاك هو لاصق مع ال ciment هذا. Alors كي يكونوا يحوسوا في زوج فيهم برا هكذا quand ils se promènent في زوج، alors يتمشاو هكذا. وظنوا اشهر راك تشوف les fondations الساس تاع الدار هذيك اللي راهم يبنيو فيها. واش من الدار؟ الدار خلاص سكنوها داين زغنت. بعض القطر أشهر بالك تعفص أشهر داين تعفص. بعض النور أشهر اسمك بزاف طويل يا عيي الفاتي من الفوق نسميك الفترة. انا ثاني عييت نروح نريح شوية. Depuis 1962 حتى ل 88 في الجزائر c'est l'ennui. Les jeunes مساكن 30 ans هما قاعدين. De temps en temps برك les 30 ans هذوك نسمعوا le bruit de la rumeur et des caves. منين يطلعوا juste quelques voix de torturés. ومن الفوق c'est l'ennui. Les jeunes تلقاهم نهار كامل الليل كامل pendant des années متكين على الحيوط. Ils regardent passer la vie. Des fois الحيط هذا كي يدخل لدارهم وهما مازالوا ثما. Mais depuis 88 لهنايا الدولة l'État خممت علينا et dans toutes les villes d'Algérie à chaque carrefour داروا لنا des centres d'animation culturelle. C'est-à-dire هذوك les barrages تاع العسكر، les ninjas، la gendarmerie، la police، les CNS. Et les jeunes, c'était fini l'ennui. خلاص l'ambiance. النهار كامل هما يديروا des échanges culturels. Alors les jeunes يبعثوا لهم les cocktails Molotov والحجر، والعسكر هذوك يبعثوا لهم le gaz lacrymogène. Eh ben, au bout de quelques mois هكذاك les jeunes à force de consommer du gaz lacrymogène ولاو يحبوه. C'est devenu une drogue, ils ne peuvent plus s'en passer. لو كان يقعدوا 2-3 mois ما يجي لهمش الغاز يهبلوا، ils sont en manque. Alors ils sont là, ils provoquent هذوك les centres d'animation، وهذوك يبعثوا لهم الغاز ولا جن هيا هيا هاو الغاز يا كريمو جا. Alors les jeunes هذوك الاخرين يبعثوا لهم الغاز lacrymogène وهما يتلاحوا على الغاز هذاك، الغاز هذاك يشموه، الاخرين يحكموه كذا، اوه هذه سلعه امريكانيه هذه، اوه. Et en plus de ça, كي داروا لنا le couvre-feu, c'était encore mieux. الجزائر ولات une immense boîte de nuit. Enfin, ديورا ولاو des boîtes de nuit. ولاو الناس l'ambiance في الدار بين بيناتهم، على بالكم يقصروا tous ensemble en famille هكذا، واش هكذا ça va شويه. ولا البيئة من 10:30 حتى 5 تاع الصباح هما هكذا. كيما la dernière fois في حومتنا dans mon quartier، كريمو un jeune تاع الحومه، c'est un nom prédestiné مسكين كريم، كريم مع العشيه après le dîner، بعد العشاء il avait mangé وجا خارج لبرا باش يتنفس شويه هو. Enfin, hein؟ كيما هنا في فرنسا par exemple, après le dîner on sort le chien. حنا في الجزائر حنا هما الكلاب نخرجوا رواحنا. وين راك رايح كريمو؟ نخرج برك الكلب دوك نولي. Alors كريمو جا خارج لبرا، وعلى بالكم حنا في بلادنا depuis quelques années، بكري نحاونا كل شيء، mais depuis 3 4 نحاونا même الريح. Ils ont pompé l'air, ils ont pompé l'air, y a plus d'air. كاين غير quelques bulles هكذا اللي سلكو. Ce qui fait les jeunes يخرجوا يصيدوا الريح. او اي وحده هنايا هذيك يعمروا شويه صدرهم بالريح. هذا كريمو il a ramassé quelques bulles هكذا هكذاك، ومن بعد جبد ال papier، un petit papier هذاك اللي يديروا به الدخان، دار له شويه tabac داخل، ومن بعد دار له شويه هذيك la poudre marocaine، البودورين المروك، وبدا يبرم او يبرم يبرم كيما واحد الشيخ في حومتنا واحد النهار برم شلاغم ومن بعد كيفهم. ومن بعد شعل الكارو هذاك، non ماشي بال briquet، ما كاينش les briquets تما. واه هيا بابا يما تني مروكينة كيسعان يا ربنا كرم كان كيف لازم مزيان يا واي ما الحمام اللي والفتو، الحمام اللي والفتو مشى عليا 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 مشى عليا عليا، ما بقالي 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 نسمع صوتو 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 الحمام اللي والفتو، الحمام اللي والفتو مشى عليا وا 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 يا الحمام اللي والفتو مشى عليا وا يا ما بقالي في الدنيا، ما بقالي في الدنيا ما ندير امامي بعد ما كان صديقي على خدمي. ها هو يتمشى هكذا ويخزر تما في الحومه. Et tout d'un coup شاف في الحومه هكذا، c'était le désert. Le couvre-feu approche. صحرا تما في الحومه، ما كان حتى واحد. C'est le silence. Même les trottoirs دخلوا لديارهم. Même الشجر هذوك تاع الحومه كاع هربت. وهو وحده ثما. الحمام والكلب، الحمام والكلب. هاو يمشي هكذا، tout d'un coup الحق لتحت في الكارفور. وتما في الكارفور كاين un barrage تاع les ninjas. هذوك غير شافوه، وهذا منين جا؟ هو جاي عندهم الحمام اللي والد، وهما قالوا احبس، اوقف وما تحركش. هو أوه. أوه. واش بيكم؟ Le couvre-feu c'est à 23h30، راهي 23h29. خليونا نستنشقوا شوية الهواء يا سيدي. Le capitaine تاع les ninjas شاف الساعة تاعو، effectivement كانت 11:29. Et comme il respecte la loi قالوا OK, il est 23h29, OK مازال عندك دقيقة، d'accord. Nous on respecte la loi، نحترموا القانون، y a pas de problème. بصح هاد الدقيقة هذه اللي بقات لك درك نحسبها لك، je vais la chronométrer à zéro. لو كان مازالك هنا تشوف الحمام تاعك وين يطير. وبدا 59 secondes، الاخرين كاع حاكمين les fusils تاعهم هكذا، ils le visent. 58 57 والاخر او يدور عليهم ثم الحمام اللي والفتو مشى ليا، الحمام اللي والفتو يا او يا الحمام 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 الحمام. 3 2 1 0. هو غير قال zéro، الاخر دار فيو. Il est parti tellement vite، القرو تاعو هذاك قاعد واقف في السماء. طلع trois، راح هرب فيو، طلع trois étages فيو، دخل لدارهم فيو، خرج لهم البالكون فيو، شاف فيهم وقال لهم احشيتها لكم. غدوة نعاودوا لها الحمام اللي والفتوه. وغدوة من داك كريمو راح حكى لهم كاع في الحومة l'histoire هادي. وغدوة من داك 23h29 11:29 les jeunes كاع تاع الحومة تماتيك الحمام اللي والفتوه. واو جابوا معاهم درابك البنادر الحمام اللي والفتوه، و les ninjas حاكمين les fusils تاعهم. Le capitaine des ninjas بالساعة c'est devenu un concours. Un concours sponsorisé par la gendarmerie nationale. كل عشية ثم في حومتنا les jeunes 250 jeunes يجيو لثما، le capitaine des ninjas يحسب لهم، يقول لهم على الخوا راكم واجدين؟ À vos marques. Prêts? 59 58 57. Les gens كاع حاكمين كاع قوار هكذا. Ils sont là. 53, 52. هما ils sont concentrés. راهم يشوفوا كاع منين يجوزوا. Il faut être plus rapide que Carl Lewis. Il faut être plus rapide que Woody Woodpecker. 37, 36, 35, 33, 32. والنساء من الفوق في les balcons كاع يتبعوا ال concours كاع هكذاك يا وليدي، هكذاك هكذاك يا كريم، وهكذاك يا وليدي. انا وليدي خرج لي مجاهد انايا، ماشي كيما انت يا لاله حليمة. وليدي كركك كي سباغيتي حتى رصاصة ما تقيسوش. 25 24 23. Alors les jeunes هذوك هم قمة 19 18 وتقعد على يما. احقر باسو باسو كما تفنيد. 15 14. Alors les jeunes ils sont tous là. Surtout ولا كاينه واحدة الفوق راهي تشوف في واحد تما. ينوضوا جناحتين ينوضوا. C'est un scout يولي. يا حورية يا حورية. ما تخافيش يا حورية ما تخافيش. انا غير نطرطق وانت يا ولولي. في ولول يا حورية. هو يعرفين. غير ما تخافيش. يديروا واش يحبوا. انا نموت في سبيل الحرية. 13 12 11. عطيني شعل خو، عطيني شعل. صحيت صح اخو. ايه من انت نعرفك خو. Ça va خو. تسكن في ال bâtiment سير تحت خو. ايه والله غير c'est une très bonne occasion هادي خو. والله غير justement حبيت نهضر مع واحد تاع la famille تاعكم، والله غير ça tombe très très bien، هادي c'est une excellente occasion هادي، مليحة l'occasion. حبيت نقول لك حاجة خو، زعما ما تزعفش خو. C'est-à-dire نحب اختك خو، نموت عليها خو، من نهار كانت في ال biberon وانا نحبها خو. بصح باباك هذاك شحال واعر يا خويا، قريب قتلني هذاك النهار. C'est une tronçonneuse باباك هذاك يا بوك. هذاك النهار جا مورايا، heureusement qu'il était pas branché. اسمع، قول له لباباك، dis-lui à ton père، قول له بلي انا خو ماشي من هذوك اللي يلعبوا خو. انا اختك حبيت نتزوج بها ونديروا الدراري وان شاء الله يديروا ال concours هذا خو. واش بك خو؟ انا je suis un garçon sérieux خو. ايه déjà ال concours هذا ربحته 4 مرات، واش بك؟ اسمع، قول له انا حبيت نتزوج بها ونديروا الدراري ونديروا الدار. 3 2 1. على بالي ما عنديش خدمة، ما عنديش سكنه، نسكنها في قلبي يا سيدي. انا قلبي واسع، انا نعطي لها 5 pièces cuisine لداخل، واش بك؟ مالا نتلاقاو غدوه ان شاء الله في القهوة، تهضر لباباك ويماك وتردي الجواب. D'accord خو، مالا غدوه صباح في القهوة على 10 تاع الصباح خو، ان شاء الله تمنع خو. Zéro زيو. Les jeunes هاربين ويو comme des fusées، والعسكر ملو طا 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 طا، والنساء من الفوق من البرك. Mais العسكر يتيريو، mais les jeunes تاعنا ils échappent toujours، ديما يسلكوا ديما يمنعوا. تعرفوا علاش؟ على خاطر les jeunes تاعنا ils sont souples، ils sont rusés، ils sont malins، ils sont intelligents. Alors العسكر كي يتيريو en zig، هما كاع يهربوا en zag. وكي يتيريو en zag كاع يروحوا لل zig. Tous les zigs vont vers le zig. Et des fois, بصح des fois, malheureusement, كاين des accidents. Eh oui, c'est normal, des accidents de parcours. De temps en temps, واحد في la course تاعو هذيك ينسى روحو، au lieu d'aller en zig يروح en zag، هذاك تزاقات عليه. Alors درك كان في حومتنا برك، ومن بعد الحومات الاخرين ولاو ثاني يلعبوها، ومن بعد الدولة، l'État، il a décidé يديروا des inter-quartiers. Ah oui، وقال لك هذا العام، depuis une année، راهم يديروا des intervilles. Et à la fin de l'année، l'équipe اللي تربح، la ville تاع اللي تربح، يبعثوهم يجوزوا un mois de vacances في la Tchétchénie. ونحكي لكم درك l'histoire تاع كمال نوردين تما في حومتنا ثانيك. كمال نوردين، l'histoire تاعهم صرات à l'époque les premières manifestations هذوك تاع 91. هذا كاين les manifestants من الجهة و les forces de l'ordre من جهة اخرى. Les forces de l'ordre في الوقت هذوك ما كانوش يتيريو على الناس، والاخرين ثاني personne ne tirait sur personne، c'était le début. هذا العسكر derrière leurs chars، و les jeunes هذوك هجموا، هبلوا، راهم يضربوا بالحجر les forces de l'ordre هذوك. Et tout d'un coup جات حجره من البعيد من la terrasse تاع واحد ال bâtiment، والحجرة هذيك طاحت على الراس نتاع واحد l'officier ثما، هو طاح مات. والعسكري اللي كان قدامه اسمه كمال شاف هكذاك، رفد المكحله تاعو راح يتيري فوق la terrasse، ما كان حتى واحد وما على بالوش واش يدير، قعد هكذا خايف. Et tout d'un coup، au milieu des manifestants، ليه واحد un barbu خرج رافد un pistolet معاه وراح يتيري على العسكري، mais كمال était déjà prêt، il a appuyé sur la gâchette. هو غير appuyé sur la gâchette، كي دار الاخر اللي من هيه عرفو، c'était son meilleur ami. نوردين! والاخر شاف، قالوا كمال، mais c'était trop tard، la gâchette a été tirée. بصح الرصاصة هذيك اللي راح تخرج، غير سمعت كمال نوردين، ما حبتش تخرج من ال chargeur هذاك، ما حبتش تخرج. Elle s'est tenue de toutes ses forces. De toutes ses forces، elle s'est retenue dans le chargeur، dans les coins. بصح الرصاصات الاخرين هذوك يطبعوا من تحت avec le ressort، ال ressort هذاك يطبع وهي حاكمه، وهذوك الرصاصات الاخرين يقولوا لها ايا خرجي، خلينا نخرجوا انتيا، بصح هي حاكمه de toutes ses forces. Et en quelques dixièmes de seconde، كمال نوردين شافوا الفيلم تاع حياتهم جاز ما بيناتهم. من نهار كانوا صغار كانوا يتعارفوا، زايدين في طريق واحدة، في bâtiment واحد. نهار كبروا شوية راحوا l'école، في زوج فيهم راحوا للمسيد، داروا كانوا يقعدوا sur le même banc tout le temps. ومن بعد 2 ولا 3 ans après طردوهم، ils les ont renvoyés de l'école في زوج. D'ailleurs، les parents تاعهم قعدوا 7 سنين باش فاقوا بلي ils ont été renvoyés، على خاطر هما ils sont très malins، كل صباح يرفدوا cartable زعما يا خالك يا يما. هما كانوا يروحوا نهار كامل زعما يروحوا للمسيد، وهما كانوا يروحوا la décharge publique هذيك، الزوبيه هذيك تاع القطار، يروحوا لتما، ils ramassaient des petits objets تاع النحاس، enfin tout ce qu'ils trouvaient، يروحوا يبيعوهم les brocanteurs، الحوانت هذوك تاع النحاس. وبشويه تاع دراهم هذوك اللي يربحوهم يروحوا يشوفوا les films hindous dans les cinémas populaires نتاع باب الواد، يشوفوا les films تاع Ulysse Ursus، les films spaghetti هذوك، surtout les films hindous. ها تشفى يا نور الدين؟ Le Rialto، ال Majestic، c'était formidable. ها الرصاصة هذيك خرجت من ال chargeur ودخلت داخل ال canon، elle s'est retenue، gonflات وقعدت داخل ال canon تاع ال fusil هذا. Le percuteur ضربها وهي de toutes ses forces حاكمها هكذا. ومن بعد زادو كبروا شويه، 14 ولا 15 ولا 16، وكانوا يحبوا واحد الطفلة تما في الحومه، كانوا يموتوا عليها في زوج، mais واحد ما على بالو بالاخر. Mais c'est dommage، الطفلة هذيك elle était trop jolie، elle était trop belle، وهما في زوج فيهم غير شافوا رواحهم في المرايا فاقوا بلي ما عندهم aucune chance. بصح l'amour c'est l'amour، كانوا يحبوها يا نوردين. واحد النهار برك حنا وياك، انا وياك كنا نحبوها، واحد النهار باباها راح عطاها لمصطفى كعيكعة، le garçon le plus moche du quartier، quatre yeux. ها oui، c'est normal، على خاطر باباه كان يبيع، c'est marchand de meubles، c'est normal. دار هذاك النهار مصطفى كعيكعة، il est venu les inviter à son mariage، قريب قتلوه بمزعف. وهذاك العشية هذيك راحوا خبطوها في زوج، شربوا باش ينساو. Et ce soir-là ils sont sortis de leur adolescence، غلقوا الباب نتاع l'adolescence تاعهم وراحوا رماو المفتاح هذاك في بادوفاني في البحر. ومن بعد زادوا كبروا شوية، لحقوا 18 19، كانوا يحوسوا على خدمه، ما لقاوش خدمه، ما لقاو والو. واحد النهار برك راحوا هما ثانيك هربوا، راحوا l'Italie، عندهم صحابهم ثما des Algérois يخدموا ثما، عاونوهم، لقاو لهم خدمه، petit trafic ثما، لقاو لهم une petite chambre يسكنوها تما في زوج. C'était formidable يا كمال. Ma questi belli ragazzi di Roma، mamma mia، mamma mia. ها et puis واحد النهار راحوا dans un bar، كانوا يشربوا ثما، يقصروا، ils étaient heureux، ils étaient bien، et tout d'un coup ناضت دبزه بين les Italiens ثما، les clients italiens، ناضت دبزه وما كانوا يشربوا. وتعرفونا احنا les Algériens كي نسمعوا دبزه ما نقدروش نصبروا، on dirait كاين un aimant، نحبوا l'ambiance، ما نقدروش نصبروا. غير شافوا الدبزه هكذاك حطوا الكيسة نتاعهم وصدموا في الدبزه هذيك، يضربوا par hasard n'importe où. جات la police حكموهم كاع، ils les ont emmenés، الاخرين داروهم الحبس وهما ils ont été expulsés في زوج فيهم، داروا لهم les menottes وجايين طالعين في la passerelle هذيك تاع l'avion في روما، طالعين في زوج، وداروا قبل ما يدخلوا في الطيارة داروا هكذا وقالوا arrivederci Roma، arrivederci Roma e alla prossima volta. على خاطر ما تعرفيناش حنايا، غدوه بالك نصبحوا هنايا، حنا مسامر حنايا. Mais malheureusement كي وصلوا للجزائر كاين واحد القانون في الوقت هذا، كان une loi les expulsés ينحيوا ال passeport تاعو، نحاو لهم 2 ans ال passeport تاعو، et pendant 2 ans قاعدين شمارة يطرانيو نهار كامل في باب الواد، des fois يطلعوا الفوق للرياض الفتح، ما عندهمش même pas باش يخلصوا قهوة، ونهار كامل يشوفوا les petites chichis qui passent. والعشيه يوليو à pied حتى لباب الواد. واحد النهار انت يا نور الدين غير دخلت لداركم مع العشية، كانوا يتعشاو، كانوا يضربوا في المقارون في 36 فيهم في داركم، وانت غير دخلت حطوا كاع المغرفات والفرشيطات وكاع بداو يشوفوا فيك، وباباك قال لك مبروك عليك يا وليدي، وانت غير خزرت في باباك عرفت باللي زوجك بلا ما على بالك. D'ailleurs, une semaine après, ça n'a pas tardé, دار لك العرس. C'était formidable العرس تاعك يا نور الدين, c'était magnifique. هذاك النهار c'était عمر الزاهي اللي دار لك العرس. انا عندي انا يا عمر الزاهي c'était le plus beau concert نتاعو, عمرو ما غنى هكذاك. D'ailleurs يا نور الدين, في الكاسيطه تاع العرس تاعك ديما وين راح كنت نسمع فيها, même اليوم راهي هنا في جيبي, اليوم راني عسكري راهي هنا في الجيب يا نور الدين. الرصاصة هذيك خرجت من ال canon وحكمت روحها au bout du canon باش ما تروحش. ومن بعد quelques années après, ولا plutôt نسيت, le jour de ton mariage, la nuit de noces هذيك, باباك ويماك عطاو لكم la chambre تاعهم. وغدوه من داك الصباح hop عفطوك من ال chambre هذيك, وباباك عطى لكم البالكون، عطى لكم البالكون باش تسكنوا فيه. والبالكون هذاك il donne sur la rue les Trois Horloges, برا السوق، الناس برا يشوفوا لداخل. وانت يا راح تشري حجاب لمرتك parce que ça coûte moins cher que la brique et le ciment. وانت بديت تخلي الحياة تاعك تطلع تنوض. وانت يا كمال هذاك هو الوقت اللي رحت للعسكر، tu es parti faire ton service national، بعثوك لتندوف لتحت للصحراء وين نور الدين. وانت كنت تكتب لي براوات et tu me racontais chaque lettre, كنت تحكي لي واش كنت دير. ومن بعد بديت تحكي لي كيفاش بديت تدخل مع الخوا، بديت تحكي لي كيفاش الكلام نتاع علي بن حاج كان يدخل لك في قلبك، والكلام نتاع ابن تيمية نتاع حسن البنا. ومن بعد بديت تحكي لي كيفاش tu découvres l'islam. ومن بعد دخلت في ال parti معاهم. ومن بعد la solidarité de corps et de parti، لقاو لك سكنه، لقاو لك خدمة، شريت même une petite 4L 1974 ها. وبديت تحكي لهم بعد وليت un militant important du parti. ومن بعد الناس كاع ولاو يحترموك. ومن بعد وليت un grand chef، وليت تحب ال pouvoir والناس ولاو يخافوا منك. الرصاصة هذيك خرجت من ال canon راحت فيوب، elle s'est retenue de toutes ses forces في وسطهم ما بيناتهم، au milieu dans l'air de toutes ses forces. وانت يا كمال في الوقت هذاك، في الوقت هذاك يا كمال قلت لي à la fin du service national، قلت لي انا je m'engage، كتبت لي قلت لي je m'engage à vie dans l'armée. هكذاك شوية تاع الدراهم هذوك اللي يعطيهم لي نمدهم لماليه la famille parce qu'ils sont très pauvres. وقلت لي انا je m'en fous, je me sacrifie، انا عندي فراش، عندي اللبسه، عندي ماكله، c'est assuré. يا نور الدين كمال هذا الشيء كله واليوم الرصاصة بيناتنا. الرصاصة هذيك elle aurait voulu، هذيك الرصاصة لو كان ماذا بها لو كان ينوضوا لها جناحتين وتخرج من la trajectoire هذيك تاعها وتروح في السما au-dessus de l'océan comme une mouette. Mais رصاصة هي رصاصة، ورصاصه عندها une seule logique, c'est la logique نتاع رصاصة، c'est-à-dire toujours droit devant. الرصاصة هذيك راحت ودخلت في القلب نتاع نور الدين. كمال qué pasa, qué pasa نور الدين؟ Arrivederci, arrivederci. Merci. صحيتو. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة. Merci. صحيتو. Merci. Merci. على خير. راحت معلش. Merci. صحيتو, vous êtes formidables. على خير, merci beaucoup.